شلون راح تطلب شعللها ومطرها ويوصل لك لحد الباب. وصلنا المعرض بغداد الدولي. شباب هنا خرب الدايت. عندكم مطرها؟ موجودة. زين شعللها ليش ما تجيبون؟ هاي الشعلله موفقين. اول ما تدخلون راح يصير قدامكم سكنونو وباندا. السلام عليكم. سكنونو ناخذ فره ونجيكم، تمام؟ طبعا الاشياء اللي موجودة بالمعرض هي تجارية وصناعيه، وشفت ثلاثة مطريها. طيب. 100 100 100. حبايبي. مكاين وانتاج عراقي نفتخر به من ارض الوطن. صار قدامي شيء انتم هم مثلي بس تريدون تعرفون شنو. اهلا سكنونو. دائما تقولون المزرعة الذكية والدجاج، زين الدجاج وينه؟ الدجاج هو حقيقة على ارض الواقع وهذا هو انتاجه. يعني ارباح البيض، زين المزرعة وين؟ على ارض الواقع برومانيا، زاد عندنا بالعراق بمحافظة ديالى. عاشت ايدكم، بالتوفيق. بصراحة شيء كلش مفرح التطور اللي دا يصير بمنتجاتنا ومصانعنا. اقول لك المعرض شو ما بي اكل. نمشي خلينا نشعللها ونمطرها. وصلنا لمطرها وشعللها، واكثر اثنين يتناقرون على الطعام، انت شو تقول؟ مطرها. اكيد شعللها. يعني من صدق ترى يتناقرون، هذا يقول مطرها طيب وهذا يقول شعللها طيب. اللي جربتوها انتم قولوا لنا لحد الان منو اللي عجبكم، شعللها لو مطرها؟ بس انا عندي عتاب كبير ويا من اهل الانتاج. الان العالم تقول سكنون وما واصل يمنا بعد. الطاقة الإنتاجية مالته تقريبا 5000 باليوم، طلب أكثر من 25000 باليوم. دق الخشب دق الخشب. ابو الدكان ابو الهايبر ماركت يريد يوصل من سكنون، شلون؟ خدمة الزبائن موجودة. okay. الرقم موجود. يوصل له الباب المحل. بالضبط. سكنون وشعللها ومطرها بكل العراق من الشمال للجنوب.